انا كنت مجوجه بهذا الراجل، وملي ولدت معاه الدريه تخلى لي عليها. المدة ديالاش هو مخلي لك على الدري؟ ودابا راه شي 5 سنين ولا 8 سنين هاد تخلى لي عليها. قال لك انا ما معترفش بها، قال لك. واش ما تيعطيكش المصاريف؟ ما تيعطيني حتى حاجه. ما حاولتيش هذا الراجل ديري به شكايه؟ ودرت به، مشيت دعيته في محكمة الاسره، ديت ليه استدعاء، دار ليه العون وما بغى يدير والو، ما بغاش يمشي. والو؟ ما بغاش يمشي. هذا الراجل واش مطلقك ولا مازال مجوج؟ ما مطلقه، ما مطلقه، ما والو. خليك معلقه؟ اه، خلاني بحال هكا معلقه، ما كينفق عليا، ما كيصرف على دريه، ما كيعرفنا واش واكلين ولا شاربين ولا والو. يعني هذا الراجل هذا مشردك في حياتك؟ اه، مشردني. انت انت وهاد البنيته الصغيرة على الزوينه. انت كتشوف، انت كتشوف في الحالة ديالي، انت كتشوف. فين ساكن هو؟ ما عارفاش الدار في ديالو؟ ولاد حريز في ما مشيتيش الفقاعة في عنده؟ برشيد اه. ما مشيتيش عنده؟ مشيتيش ما عند مشيتش عائلته؟ عنده، لا. والو؟ لا، مشيتش عنده. عائلته راه كاينين في التشارك، عائلته كاينه في التشارك. واش البنيته ما تتسمعش؟ لا، ما كتسمع، ما كتهضر، دايرة لها القوقعه. قلتي لي بان قال لك ما تنولدش انا البنات اللي ما تيسمعوش. اه، قال لك ياك. ما معترفش بها، ما بغاش ليا. قال لك ماشي بنتي؟ اه، ما بغاش. واش ما رضاش بقضاء الله؟ ما رضاش. وشنو ذنبات البنيته مسكينه؟ انت كتشوف فيها، انت كتشوف الحالة ديالي انا وياها، انت كتشوف. ياك. انت كتشوف، كنمشي نشقى عند الناس، انت شوف يديا كي دايرين، انت كتشوف. شنو هو الطلب ديالك من المشاهدين؟ اه، كنطلب منهم يساعدوني ويعاونوني على الدريه. دابا بغيت نقريها من القراية ما لقيتهاش. بغيتي تقريها؟ اه، بغيت نقريها، ما بغيتهاش تضيع عليا بحال هكايا. بغيتي ديري لها الوريقات؟ اه. ما دايرهش لها تقرا. الوريقات؟ لا. والو؟ ما شفتيش شي جمعية اللي تصايب ليها الوريقات؟ ما كاع البيبان مسدودين ليا في وجهي. ياك. كاع البيبان مسدودين ليا. كاع البيبان مسدودين. اه، الدريه تخلى على باه، ما بغيتش انا اللوحة نضيعها، ما بغيتش. ياك. واخا ما عنديش فين نبرك انا وياه، ما بغيتش هي اللوحه، انا تنتقاتل انا وياه في الصف. هو لاحها وانت ما بغيتيش تلوحيها؟ ما بغيتش اللوحه، ما بغيتش الله اللوحه. يسمح لينا من الوالدين. ما بغيتش اللوحه، واخا نبقى انا وياه في الزنقه، ما بغيتش اللوحه. ياك. ما بغيتش اللوحه، كنطلب منكم. واش تتقولي يا ربي هذا السيد هذا يجي يرجع لبنته؟ انت باقا باغا محتاجه، ياك؟ ما بغيت، ما عندي ما ندير به، لا. بغيتي انت غير لا. المصاريف ديال صافي. البنت. بغيتو يعاوني، يحط بنته، يدير فيها، يعترف بها بالله بنته وصافي. سمح فيها ملي كانت في كرشك؟ اه. ملي كانت في كرشك؟ اه، ملي كانت في كرشي سمح فيها، اه. الطلب ديالك الاخير؟ اه. الطلب ديالك من الناس الاخير؟ كنتمنى المحسنين يوقفوا معايا ويعاونوني على الدريه وياخذوا لي حقي من هذا الراجل. ان شاء الله.